ذني يجا يجرواشوم يا حق زي الطاس فهو نص القرنة جمع ويوان غارو الإمام قيمن غاي حاموشن إمسيانا عرغناي نشتم دوكارينو لأنه سنتي داك الشنت الدوكارنس غاي جمع الشاط تصبحان الطاس نشا غيسوم وحورين التمنت ونسوا غي سمام إسخاد خانة إساربات خانة إيجو حنجار وإيجو حاموش ضم مزيان والنينيو ديونوس ديال سانيوس تتحس مغاس مهمة لنا غادي نعاود نخو غاش نتمسراي رامي نبدا نسويتاي باب نرواشو مني يعني جديسو حنجارني يبدا يتعود انا شنط قسيسين خقار رانا الريف تسعة نيوذان الزيسن زير واشوما جاي من عيثان وصفانيو ويعرف بيتن باش هذا الشنن ماني خمرن بسناح هذا ونيتا قطغاري مسجل كيش كاسيطا ونص زريق دي هدات ماريا الروسارة مي غاس تغطى زغ دي باريس بين قوسين سوار إذن تصوات يحاموشا أمزيان أكجديس روخا غاس أحاموشا شا 50 عام إذن تمسراش تنظني إلا يتجاد بجديار خود سوار دي عام 69 راه ميتوسا جاي بجدار يجي البناية رسمية قارن بأنها تدات نعبد كريم هذا مسشنا فوتو النص ما مش جا ذوك سكاس 1969 روخا تهدم مرة أتمنى سورينو أتعذرم باش هادي سني يجي المتحف دي مولاي محمد يعني عبد الكريم الخطاب ثواسي تاينو غير الريف لعام 69 الطاسي موشاني صغير انوار بلايا الاستباضية الطاس فوتو في الكير إني تشان سربهاي من سن المينان حسيمة صغار ربو في النص تمزيانين فبرين الوقت النيل ماني ما مرقير أكشن تمغارين نيرتشان ياريجن نيرتشي حرموسن خزاق غيسن وقار بورينو إنا والتيرين إلا طاوة نغذيون عبد كريم ثواسيتا إنو تمزواروت سجا مهمة بالنسبة لنش زريغي موشان مانيت وقع قالنا الريف مرقير أكيني إذا يشاركن وزير وقتني يعز خفيا الريف التخسخ الطاس وثروة النص تخسنايي رميهني والدليل خمانايا أقاياك يوم ذانيتا 40 عام زمانايا أثقل يوم متشكر.